محرز وش راك؟ جسمك راك بيان؟ وين راك محرز؟ مانيش نشوف فيك. اصبر شو بس نوادر يا Je peux pas te prendre au Ah, sérieux non, quand je tu l'ai es dit, gars. بون مرحبا بك. بون مرحبا بكم ميدامز اي مسيو. مرحبا بك محرز. مرحبا بنا عندكم محرز سي صابر. محرز سي صابر our artistic friend aka MZ Topic. فوالا aka MZ Topic. فوالا محرز احنا جبناك اليوم with one purpose. with the purpose تاعنا اليوم هو نهضروا على art لاغ في الجزائر، وبيان سور تهضر على روحك واش درت وشنو هما العفايس ارتستيك اللي درتهم في الجزائر، باسكو انا نعطي لافي ديالي اللي بيان سور لي زافي ديالي بزاف كونتروفيرشال. او لاغ في الجزائر قول لي الا يو اجري ولا لا. في لا كونتروفيرسيال في الجزائر. لا ماشي شغل لوبينيون ديالي على لاغ. ما على باليش. جو بونس كو لاغ في الجزائر needs more creativity. علاش؟ دوك نقول لك علاش، باسكو انا بيرسونيلمون راني نشوف بزاف عفايس يتعاودوا تاع عباد. بالك راك غير في لي ريزو سوسيو. اذا tu vois بلي لا الجيريان في غير لا ريبيتيسيون معناتها راك حاصل في لو سيركل فيسيو تاع لي ريزو سوسيو. وعندك راني حاصل في لو سيركل فيسيو تاع كاين بزاف شغل دي زارتيست الجيريان لي زونسيان ولا ميم تاع دوك لي يبرودويس عفايس لي شغل شان. وي هو وتسمى شوف انا عندك الحق. سي جوست كو لي ريزو سوسيو عندهم باسكو شوف كيما هضرنا لا فوا باسي على لي موفمون ارتستيك لارت جات على بليزيور بيريود داك شايف. و كي نكومباريو هذوك لي بيريود و لي موفمون دوكا لي بيريود كاع في لو موند الانترناسيونال كلاسيكال و اكسيتيرا. كي شغل تكريا ان نوفو موفمون سي انترنت ارت شايف. باسكو سي ديجا ciblé une communauté ou là une tranche de gens déjà. زعما par exemple une niche. Voilà, une niche. تلقى par exemple هاد les artistes في les réseaux sociaux سوا يخدموا دي تام ريبيتيتيف باسكو يشوفوا بلي هذيك العفسه تمشي بالك مام سي باسكو vu que par exemple كان نشوفوا انستغرام c'est une plateforme purement esthétique راك شايف. سي فري تلقى غير العباد يتصوروا يبرون دي فوتو وين يكونوا في لور ميور ايتا توجور من داك يموديفيي ويتو نشوفوها كاع في هذوك لي مودا لي الفاشن ايتو باش يبينوا بيان لي كاليتي تاعهم. كاين مام عباد يوتيليزيو انستغرام كوم بورتفوليو راك شايف. اوكي دوكو كي نفهموا باللي هاد لي بيرسون يديروا de la répétition juste pour l'esthétique. انا ما عنديش فريمون بروبليم مع هاد العفسه راك شايف. c'est juste que c'est pas ça représente pas l'art en général راك شايف. فوالا تما انا واش حبيت نقول لك عندك الحق. انا راني حاصل في هذاك لو سيركل فيسيو تاع لي ريزو سوسيو تما وين يبانوا لي ارتست باسكو ما كانش ما راهمش يبانوا كيما انت باغ اكزومبل. شحال عندكم فولورز في انستغرام ارتستيك ديالك ان ارتستيك انستغرام شحال عندك؟ 700 ذاتس ا بروبلم يا اخي. نو ما نشوفوش فريمون بروبليم يا اخو باسكو انا بور موا ما نحوش يكونوا بزاف عباد فاهم بزاف لي فولورز كيما تقول ولا وعلاش انا بور موا يكونوا كاينين عباد يتانتيريساو عباد يفهموا فاهم. تما ماكش فوالا بون لو كليشي تاع اذا كنت حاب كونتيتي انت tu préfères الكاليتي بون ما نقولوهاش كاليتي كونتيتي مي جو ديري tu préfères يكونوا العباد اللي يفهموا كي يشوف your piece of art يفهمها he takes it in. non pas forcément يفهمها كل واحد يفهمها ديفيرامون. chaque personne عندها sa propre perception. on voit les choses différemment. c'est juste que انا cherche pas يكونوا بزاف عباد
يتانتيريساو سيرتو كي تقول انت العباد اللي راهم عندهم بزاف لي فولورز سي العباد اللي يديروا عفسه ريبيتيتيف اوكي صح سما سي ان بون بوين كي ما يتبعوكش بزاف عباد ما هذاك واش حبيت قلت لك با فورسيمون كابابل كابابل يكونوا بزاف و il s'intéresse صح مي في لا سيتوياسيون هذه سي ميو هكذا فوالا داكور البارح دايور جبت امين رحماني هذا عباك ما دي لا ميم شوز وانا قلت له باسكو علاش هو يفي دي تروك هكذا وقلت له يا خويا سي ان بروبليم كي ما يعرفوكش بزاف عباد واش قال لي نو سي با ان بروبليم وي سي لا ميم شوز اللي قلتها لي انت تسمى اتس ا باترن ذات اي سي شغل سي كوم ذا رانينغ نقولوا كيما انا يا خو بون تي ان امي جو سوي امي افيك بوكو دارتيست وسمحوا لي الا راكم تسمعوا ايتو مي بور كاين دي زارتيست اللي نعرفهم فريمون نقصر معاهم ايتو مي محرز يا خو تي لو سول اللي باغ اكزومبل كي نريح نهضر معاك على بالي باللي تدخل في لو سامبوليزم you know what you're talking about يا اخو باغ اكزومبل ا بينتينغ ديالك نقدروا نقصروا عليها واحد ساعه يا اخو نورمال اكشي جام سا سي انتريسون سا سي تري انتريسون انا تحبني بيان سور بلي تحبني انا تعرفني روحوش كل روحو فوالا بوحيت تصدم لنا امين في السلام عليكم يا اخو بيرتوربيتني على بالك ما نحبكش يا اخو روح صافي بليزير روح يا اخو انا تعرفني يا اخو نحب نهضر بزاف نحب ندخل في انا وياك كيف نحبوا ندخلوا في لي ديتاي دايوغ في رمضان انا وياك جوزنا بزاف لي مورنينغز نقصروا العباد يرقدوا حتى الزوج تاع العشيه تلقى غير شيوخه في البارك مكسلين في السخانه وحنايا هكذا اولد سولز زعما شايف نقصروا على فيبوناتشي سيكونس بالسيمبلز اند اول اوف ذات فوالا بو هذا هو ان فات اسمح لي قطعتك هذا هو هذه هي العفسه اللي تخلي العباد اللي يفهموا يعني نقول لك لا فيزيون تاعي شايف انا لا فورماسيون تاعي من ليكول سوبيريور دي بوزار تاع الجي دوكو تماك اون ابرون كيفاش قبل ما اون ميتريز اون تكنيك اون ابرون لا كونسيبسيون شايف وشنو تقدر تفهمها لا كونسيبسيون واش حاب يقول كونسيبسيون شغل تو كومون ديفلوبي اون ايدي وباش ديفلوبي ديجا اون ايدي لازم يكون عندك شغل ان باجاج على دي في هيستوريك ولا يعني لو كوتي تيوريك هذا واش انا حاب نقول داكور فوالا سما بزاف عباد يقول لك au Beaux-Arts t'apprends juste à dessiner ou à peindre ou c'est pas sculpter et tout mais le côté théorique est important كتر راك شايف parce qu'on a des cours على l'histoire de l'art la psychologie la sociologie et tout la sémiologie راك شايف كاع يسيحوا في امول واحد فوالا دوكو هذوما حنا علاش نقراوهم باسكو نسحقوهم فاهم سما باش تلحق انت tu influences une tranche de personnes تعرف العفايس اللي راح ينتريسيو كاع العباد او مام طون باسكو راك قريت لا بسيكولوجي وقريت لا سوسيولوجي سما تو سي واش راح ينتريسي العباد كي تو سي كي تعرف انت واش ينتريسي العباد راح تولي تسيبلي العباد اللي حابهم تنتريساو الخدمه تاعك اكزاكتومون شايف سما هادو هما لي سوجي اللي انا نحب نخدم فيهم فوالا وتقدر تهضر لنا على واش شغل لا كارير ديالك لا كارير تاعي واش درت واش راك حاب دير وشنو هي هذا الفيجن ديالك اوكي بون نحكي لك نقصروا نورمال كيفاش انا جو مو سوي انترودوي لهذا الموند تاع لار ولا هاد لا كولتور بون انا ملي كنت صغير كنت نديسيني كاع كنا جو بونس باسكو كي تكون صغير لو ديسون سي شغل كيما راك تلعب راك فاهم كيما تروح تلعب برا شغل بالتراب ولا تلعب فوت ولا تلعب تشيلا لو ديسون سي لا ميم شوز راك فاهم وانا في حياتي جي توجور تروفي لو ديسون كوم لو ميور ايشاباتوار سيرتو في زعما كاع كانت عندنا هذا كي كنا نقراو زعما لي كاي تاعك مع الاخر ترسم فيهم ولا تقطع دوبلوف اي ترسم فيها دراغون بول ولا ça a toujours fait partie de شغل de notre nostalgie
ومن بعد كي لقيت باللي لو ديسان توجور ايتي ليشاباتوار تاعي وليت نيكسبريمي فيه باسكو واحد الوقت كنت نكتب بزاف كنت نيتيليزي الكتابه باش نكسبريمي باش باليش واحد الوقت شغل عباد كل واحد كي يجوز عفسه واش يدير كاين اللي يشوازي لو سبور كاين اللي ما باليش يغني كاين انا كنت نكتب بزاف ومن بعد نشفى في 2016 جي ديسيدي كاع واش كنت نكتب نديرهم في ان كوميك شغل بون ديسيني امريكان سي سا ان كوميك لا ديفيرونس entre un comique et un manga c'est les cases c'est par exemple les comiques ils jouent toujours trois les mangas ils jouent شغل من داك تلقى une case triangulaire من داك تطلع décalé c'est ça la différence entre un manga et un comic strip. OK, d'accord. Du coup j'ai créé هذا le premier comique يعني ma toute première expression où j'ai accompagné des dessins avec mon écriture. Et c'était un comique un peu ça parle d'un sujet psychologique chouïa. Je peux même le donner le lien genre في Tumblr je pense. عنده واحد 4 ans اللي بوبليتو. D'accord. من بعد بعثنا اللين ديالو in the description. OK. Je vais envoyer. That'll be good. Ensuite à travers هذاك le comique لقيت plusieurs techniques شايف plusieurs techniques اللي نقدر نكسبريمي بهم سما ماشي برك بالكريتور نقدر جو ميكسبريم في الديسان نقدر جو ميكسبريم في لاغ ديجيتال شايف ومن بعد جو مو سوي دي ندخل ليكول سوبير دي بوزار ياك بديت لاني تاعي الاولى تماك et j'ai découvert plus de techniques la peinture la sculpture la miniature تانيك شغل تماك je voulais essayer tout parce que c'est ça un artiste plasticien il maîtrise plusieurs médiums. En deuxième année je me suis dirigé vers la peinture donc en troisième expression picturale c'est peinture. D'accord. وين وليت نحوس كتر كيما كي en 2016 كي كنت je m'exprime وليت je m'exprime في une illustration في une peinture في une sculpture. It speaks to you more. C'est pour toi. Tu t'es dit voilà هذه c'est plus facile pour moi باش نبين les idées ديالي. Non, c'est genre tu trouves un médium اللي يخليك t'exprimer, c'est ça en vrai. Genre un médium that goes with you. Par exemple, tu t'exprimes à travers le podcast. Tu t'exprimes en tant que personne, tu t'exprimes en tant que podcasteur, en tant qu'Algérien, en tant que prof d'anglais, Anna, en tant que personne, en tant qu'humain, en tant qu'artiste, je m'exprime comme ça. D'accord. Comme je peux m'exprimer nrni ou là comme je peux m'exprimer acting, Anna, je m'exprime en sortant les idées les نحصروحين ننتمي ليهم. Par exemple, c'est pas est-ce que هضرنا déjà على la peinture هذيك تقفف. هضرت لي عليها تقفف في رمضان. تقفف la démarche تاعها c'était la représentation تاع une des problèmes ou là une des polémiques algériennes sociales اللي نعيشوها احنا فاهم. Par exemple, même l'illustration que je t'ai montré à Jidal, c'était le khubza. C'est vraiment Afaïs qui te mène à la penser à les soucis sociaux اللي عندنا. Tu vois, genre نحكم une idée. Elle existe هنايا وبانال شغل تبان بانال exactement c'est عفايس absurde يبانوا لهم العباد فاهم ما عندهمش importance. اوكي انا نحكمهم je les expose للعباد
باش يرماركيو بلي راك شايف سي نوتر كولتور يا خو مم. و on apprend plus على la culture en cherchant sur des cultures sur l'étranger. Enfin, داكور. remarquer par exemple quand tu fais tes recherches des cultures ou des civilisations à part البلاصه اللي تنتمي لها تلقى باللي تولي تفالوريزي لا كولتور تاعك اكثر. راك شايف انا سي سا ما ديمارش سي شغل فالوريزي هاد لا كولتور اللي عندنا و نحب نوصل لو ميساج للناس اللي ما لازمش نستناوها باسكو جو بونس ننساوها باسكو جو بونس باللي لي جون ولاو بوكو بليس انفلونسي با لا كولتور تاع الوست و لا كولتور تاع الوست شغل ما عندهمش فريمون اون كولتور راك شايف حنا شغل عندنا شغل ان باسي عندنا اون هيستوار عندنا دي تراديسيون عندنا vraie culture راك شايف grounded فوالا grounded culture 10 toes down 10 toes down دوكو شغل لازم نعاودو نحطو رجلنا فوقها سي فري لو تروك سي كو انت واش قلت عجبني كي قلت لي باللي كي تروح تقرا على دوطر سيفيليزاسيون ولا دوطر كولتور راك رايح تزيد تمد بوكو بلوس دامبورطونس لا كولتور ديالك باسكو علاش انا صح انا كيفاش تصرالي كي نروح باغ اكزومبل نروح نقرا على لا كولتور عباك بلي اون ايطالي كاين واحد البلاصه اسمها روميكا مازالهم يهضروا انشنت غريك يا اخو يهضروا لو غريك اونتيك سي دي مسلمون اتس ا ماينورتي تما شايف داير كي يلبسوا يبانوا شغل لو نور افريكان كيف في اللبسه ديالهم والله عندهم هذاك شايف واش يعيطوا لها اللي عصبوا بها فولا هذاك فولا بعد انا تشوكيت شريكي ومن بعد كي بديت نسمع لي ايطاليان شغل عندهم هذيك لا مارك تاعهم تاع لي فولا سي فري شغل يتربطوا هنا يتربطوا ويتو كي سمعتهم يهضروا واش يا اخو القانون يقولوا له كانونس يلا يقولوا يلا شايف عندهم ما كاين مالطا المالطيين ياك يهضروا الدرجه تاعنا شغل يقولوا طاقه يقولوا اكزاكتومون كرسي طاقه شحال يسوى درت كي حكيت لي عليها انت رحت درت انا دي غوشاش يقولك شحال يسوى كي راح يجي يشري يقولوا شحال يسوى شحال يسوى ويرد شريكي دوكو حنا كي نشوفوا باغ اكزومبل زعما نقولوا لا كولتور روس لا كولتور روس ريسامون انا قدرت عليها بزاف لي ريشيرش باسكو نحب لا روسي و دي راشن اوركسترا ايتو وشفت كاين واحد لو ستيل تاع هومز شفت لو ديكور كاين ان ديكور سبيسيال او روس يا اخو واحد لي ميزون قدام شيكي لي روس اسمح لي نقطعك اي سون كونو بزاف لا بيجوتري عندهم البيضه ديالهم هذه فوالا لي زوف دو فابرج شريكي ستان هذاك سي لو سومي دي بيجو واقيل في الدنيا ستان ماتر اتس ا ماستر جوستومون هما فوالا سي تري فاسينون يا اخو كيف علاش داروا بيضه داروها راك شايف وشغل بليزيور اني شغل كان داروا اون كومبيتيسيون لي بيجوتي تاعهم في الروس ومن بعد شغل لو تزار الى سيليكسيوني هذاك فابرج وشغل كل عام كان يدير له ان اوف يسمبوليزي العام هذاك راك شايف وبلي بي مخدومين شغل بوندون كاش 50 طون ولا شغل ميم كي مات لو تزار ميم كي مات لو تزار باسكو كان هذيك البيضه كان يديرها لا فام تاع لو تزار راك شايف دوكو كي مات لو تزار خلفوا وليدو عنده مرتو راك شايف دوكو ولاو دير دو زوف لا فام تاع لو نوفو تزار و لونسيان تزار اللي مات دام شريكي ذاتس شوف هنا اتس فاسينيتينغ يا كان شغل تضربوا طله شغل لي زوف دو فابرج ما عرفتش نقول لهم اون انجلي ما سمعت ديجا فابرجيو اكس اوكي داكور جوستومون دوك كي تشوف هادوما كيما باغ اكزومبل دي اولد راشن هومز لو ديكور اونسيان تاع لي روس يعيطوا لهم ديابوشكا ولا ديافوشكا هذاك لو ستيل واش تلقى زراب ديالهم ما يديرهمش في الارض يديرهم في الحيوط كاربتري فوالا اون امي انا كي بديت نبوبلي لي فوتو هكذا واحد خطره في انستغرام وحده بعثت لي ميساج قالت لي عباك تو سي بوركوا يديروها هكذا باسكو هي تروح بزاف اون روسي شايف قالت لك باسكو بكري كان البرد من قوه البرد كانوا يديروا الزرابه ديالهم في الحيط باش ما يدخلش البرد شايف وهذوك لو ستيل يعيطوا لهم لي ديافوشكا وتشوف يا اخو دوكو كي تمد لا فالور تقول دام ذيس از فاسينيتينغ راح تعاود تولي حنا لا كولتور نور افريكان
بدات تقول دايم شريكي القهوه هذيك ستيل تاع القهوه كش نرفدوه ما تلقى لي زانفلونس لي تروك اوتومون اي تو وعلاش حنا عندنا الموستاش الى امبورطون بزاف راك شايف فوالا دونك شغل عندك الحق لا كومباريزون هذيك تخلينا نعرفوا مام كاباب تلقى دي ليون كوما لي كابابل شغل تفهم لوريجين تاع العفسه هذيك منين جات كاباب ما تكرياتش عندنا فاهم كابابل صح لوريجين تاع عفسه شغل باغ اكزومبل كاين ان ديبا يقول لك الكسكس بدا من المروك كان يقول لك لا بدا من الجزائر هما داوه راك شايف كي tu cherches à savoir هاد لا كولتور منين جات تفهم لا كولتور تاعك بلوس راك فاهم سي فري باسكو كي وكان نبقاو حنا توجور اون سانتيراس لا كولتور تاع الوست ومن بعد حنا نساو تاعنا اخر من الاخر بزاف ما نولوش كاع انتريسي لا كولتور تاعنا وصار الكولونياليزم الى في سا الكولونياليزم شغل لي لا شغل جميع بلاد تكولونياليزا ils font en sorte que ils effacent كاع l'histoire راك شايف كاع لي بوكان كاع لي سكريبت راك فاهم دوكو دوكا vu que c'est facile في لي ريزو سوسيو في لي ميديا اي تو شغل يقدر ينسيك عليها يقول لك عاود دور منا يا شوفني انا ما تنتريساش لا كولتور تاعك سي فري لا كولتور تاعي هي خلوي و tu penses pas que ça marche هاد الايامات او it's working وي البلان ديالهم is working بون ما نعرف بون نهضروا دوكا تيوري كومبلو مانيش حاب ماكش حاب تهضر تيوري كومبلو بس كاني نهضر دان كوتي كولتورال شغل انا هذاك على واش انا نهضروا بديت لك من لا كولتور ومن بعد رحت لك على لو ترافاي اللي درتو تقفف فوالا لي شغل جي اوتيليزي لو مو جوست باش منين جبتو نرجعها تقفف من القفه تثقف تقفف والكوفانس التثقف الكوفانس عفسات جماع الجيريان شغل عنده فاهم تعمر القفه عندنا قفه ال جي بي تي احنا في الجزائر هذيك فيها بزاف لي كولور مهم خلوي مهم دوكو تثقف راني قريب هكا خلوي جايه من لو مو ثقافه سي لا كولتور دوكو انا بالقفه فيد le couffin vide je pousse les personnes à chercher à remplir leur tête mieux que remplir leur ventre سما قفه من داك مليح كي تكون فيد راك شايف باسكو الثقافه هي اللي راح ترجعك تكبر ماشي الماكله برك سي فري ميم لو كان تجي تشوف لو ترافاي تاع الكسندر لوين بايو انرجيتكس اي تو يقول لك باللي if you are لو كان راك connected only to the gut باسكو علاش هو il part du principe باللي لي تروماتيزم و تو سكي ايموسيونيل اي تو عنده بلايص في لو كور كيما تو سكي انستانت سيرفي شغل انستانت سيرفي كي لو سكس ذا سكس انرجي وكاين ذا جات الكرش دايوغ الكرش لي نورولوج يعيطوا لها ذا سكند برين يا كاين لي نورون تما اكثر من اللي كاين في السيرفو في لو سيرفو ذا سباينال كورد اكثر لا بي يقول لك كي تكون يحكمك كانت خاك ولا تو ستراس ما يوجعكش راسك توجعك كرشك تخمم بها كاين وي هكذا وهذه هي العفسه هذه كيما باغ اكزومبل واش يقول لك الكسندر لوين يقول لك باللي لو كان راك عندك الانرجي ديالك بلوكي عندك ان بلوكاج في كرشك راك رايح تكون يو فوكس مور اون سرفايفل برك فوالا عندك لو تروماتيزم راهو غير في كرشك راك رايح تخمم غير بكرشك شايف الوغ كو تقدر تكون اباندنس بصح انت مازالك خايف على الماكله فوالا على بها باغمي لي ديسيبلين باش باغمي لي ديسيبلين في الاسلام عندك الصيام رمضان شغل tu te prives من الماكله tu te prives من لي ديزير من الشهوات شايف شغل تمنع الشهوات تاعك فاهم فوالا شغل تماك لي البنادم يولي يكونترولي روحو يدير اون ديسيبلين لروحو باسكو كان انت ما تعرفش كيفاش تكونترولي روحك حتغلبك حيغلبك هذاك لو ديزير شايف وراك وليه وكي تولي يغلبك يولي كونتروليك فوالا شايف ومن بعد هذيك الرحمه ما تكونش فوالا ما عندكش رحمه ما توليش ما يوليش عندك كونتاكت مع الله نتاعك فاهم تبقى توجور
شايد في الكوتي ماتيريال دو لا شوز، الماكله اوبجي كاس راك فاهم. الور كل عفسه عندها اون انرجي. كاع العباد شغل عندهم اون اورا راك شايف. يجي بنادم بار اكزومبل يريح قدامك ماهوش مليح تحس بها بلي ماهوش مليح راك فاهم. شغل مارش كوم سا مارش كوم سا سي فري. انا هضرت غير كيما على هذاك لو كونسيبت تاع سكس انرجي، هارت انرجي، مايند انرجي وسبيريت انرجي. سبيريت انرجي قد ما تطلع لا ليزون بينك وبين ديو. اكزاكتومون. قد ما تكون لايتر كيف دير دي سكس انرجي هي سي لا بلو فيزيك باسكو تكري بها دي بيبي باسكو سي لا برودكسيون لا كرياسيون فوالا. و ايموشنز ار مور less physical moins physique على سكس انرجي باسكو جاين دي ايموسيون بصح شنو يافيكتيو قلبك يبدا يخبط. مام سا افكت لو بسيشيك تاعك اكزاكتلي. و لو بسيشيك تاعك لي امبورطون باسكو يقدر يولي فيزيك فاهم. كيما العباد لي بار اكزومبل لي اكستريمون نيرفو اكستريمون شغل انكسيو تو الطون كي يبقاو دائما هكاك يحكموا دي مالادي، يحكموا لا طونسيون، يحكموا لولسار راك فاهم. لي كونستيباسيون لي دياري هادوما بزاف من لي زيموسيون يجوا سي فري. على بها شغل كيما هضرت انت الصيام ايتو هذاك يطلعك تو هاير انرجي ليفلز فوالا. ماشي الصيام برك على ماكله شغل كون تو تعرف كيفاش tu calmes un truc في روحك. بار اكزومبل العفسه راك تشوف روحك باللي ما تقدرش تكونتروليها شغل. انا واحد الوقت لي ريزو سوسيو كنت دائما شغل ندخل هكا نشيكي و اشاك فوا تشوف اون فوتو هذيك لا نوفوتي تعطيك هذيك الدوبامين باش تخليك توجور تعاود تولي فاهم. دوكو لو سيرفو تاعك يتبروغراما على دوبامين سينتيتيك في بلاصه ما انت شغل تبقى يو براوز ذا انترنت ريزو سوسيو كاع. علاش ما تروحش تجري ولا علاش ما تروحش تقرا كتاب ولا نارتيكل ولا شغل دير سبور راك فاهم. حاجه اللي جو ابخون ان تريك تعلم جونغلي راك فاهم شغل فاهم. العفسه تعي عليها باش تجيب دوبامين سي صا فوالا. يا ترو سي فري. هذا دوبامين ديتوكس. دوبامين ديتوكس ماني سير كاين بزاف عباد تسمعوا بهذه العفسه تاع حنا نعيطوا لها الصيام دوبامين ديتوكس اكزاكتومون. بكري تكزيستي الله كل عباد تاع بكري ما كانش عندهم الدوبامين اللي عندنا دوكا وكانوا يصوموا شريك. باسكو شوف هي كومون سا مارش. كي توالف عفسه تمد لك بزاف الدوبامين شايف لو سيرفو تاعك يولي يشوف عفايس واحد اخرين ما ينتريسيواش يولوا يلقوه فاهم. بار اكزومبل نتايا كي تقرا ما باليش 5 باج ان ليفر تحس روحك خلوي شغل درت عفسه شغل بزاف قريت 5 باج خو ولا درت سبور درت 2000 ريبس راك فاهم. بون تقدرش درت بغاف راك شايف جي دالي كي دار الله راك شايف كي باغ اكزومبل انت توالف عفسه تمد لك دوبامين وايزي بلا ما دير اوكان ايفور بيان سير كو راح تروح ليها وتتلقى مع عفسه اللي تعييك صح سي فري. راك شايف جيكو كي تنحي نتايا هادوما العفايس السهلين اللي مدوا لك دوبامين بالخف وما تربح منهم والو تولي تقدر تكونسونطري على عفايس واعرين وتربح منهم بزاف دوبامين اكثر من هذوك العفايس السهلين راك شايف سي فري. ويقول لك ثاني هذيك كي شفت باسكو درت ومنها ستون ديسيبلين منها تولي اشاك فوا تجي راح دير هذوك العفايس لي زابيتود تولي ما ديرهمش تولي دير عفسات تبعها حتى توالف تولي ستيل دو في تاعك. انا ياخذ درت دي كلكو ريشيرش صافي كلكو مو هكذا على هاد العفسه اللي تهضر عليها. واش يقول لك شنو هي لا ديفيرونس بين الدوبامين والسيروتونين. الدوبامين ريورد سي لا ريكومبونس. سيروتونين سي ليسونس لو شاربون going towards. بار اكزومبل نتايا نقولوا لو بوت ديالك راك حاب تقرا 20 باج باغ جور داكور سيرتو الا انا كيما انا عندي ADHD صعيب عليا باش نكونسونطري. اليامات الاولين كي تبدا تقرا تالمون سيرتو الا عندك بزاف دوبامين ريوردز داك الشيء تجيك نتلقى يا اخو نتلقى وانا نقرا 20 بصح واش يصرى لا نيورولوجي تبدا تعاود تضبط تبدا توالف فوالا. ومن بعد واش يصرى السيروتونين يبدا يخرج. السيروتونين راح يعاونك يو انجوي هذاك ذا بروسيس ومن بعد غير تكمل 20 باج يمدوا لك دوبامين. اكزاكتومون سي فاسينو يا اخو على بالك كي تعلمتها بديت نقول
تما على بها كي نبداو نحبسوا عفسه وي ار ادكتد تو صعيبه باسكو نحسوا باللي ما دماغ ديالنا تي شغل ديبوندون ليها بزاف اكزاكتومون وما كاش السيروتونين يعاون ولا ديبوندونس هذيك هي اللي تعاونك سيرتو كي تكون ديبوندون العفايس توكسيك بزاف راك شايف اكزاكتومون لازم ديسيبليني راحك كواك سو سوا تمام باسكو سينو راح تضيع وقتك بزاف بزاف وسي وكان تبقى في هاد لا كونسوماسيون توكسيك راح ترجعك انت كونسومابل انت تولي كونسومي فوالا partout tout ce que tu consommes you are the consumer and then you become the consumed the consumption the product c'est vrai كيما باغ اكزومبل عجبني جيسون سيلفا تعرفوا جيسون سيلفا واحد سيد يهضر هكذا يحكم فيديو يحكم التليفون ديالو يبدا يهضر ويدخل انتو رابسوديز هكذا ارت شاي يهضر على ارت ونوليدج بزاف واش قال لهم لو كان زعما جا ليوناردو بييرو دافينشي دوكا عايش نحب نقول اسمه كومبليك جاي واش يدير شتا داك لوم دو فيتروفيان مان قال لك لو كان زاد دار ستان كانو داناتوميا ما نعرفوش قال لك لو كان زعما راهو جا عايش في هذا الوقت لو كان رسم معاه تليفون باسكو صافي بارتي اتس لايك ان اكستنشن باسكو التليفون ولا شغل ان اكستنشن اوف ذا هيومن بودي تيماجيني شغل العفسه الاولى اللي تشوفها كي تنوض الصباح العفسه الاخرى اللي تشوفها قبل ما تنام فوالا سي توكسيك تشوفوا اكثر من وجهك اكثر من يدك شايف يا كريزي يا العفسه لازم شغل تو ديطاش منها سي با نشوفوها باللي سي با دو نوتر ناتور مي اون اي دي زومان شغل اون سادابت نامبورت كال شايف n'importe quel milieu n'importe quelle technologie on a toujours été comme ça même si pas forcément تكون عيانة علينا وي يا خو لا تكنولوجي كيما جاب تاع فيس ملاح كيما فيس بزاف عيانين يا خو اينشتاين شغل الى ديكوفر لاتوم بون باش اسكو هو اللي ديكوفر لاتوم مي لي بومب اتوميك سيتي سون ايدي يا خو شايف C'est vrai. Genre les bombes nucléaires, c'était son inspiration. C'est vrai. شكون اللي ديكوفر لا فوتوغرافي؟ aucune idée. نسيت واحد العربي ياك نسيت القمرة يا اخي الكاميرا القمرة امين اسمه اللي ديكوفر الكاميرا يا اخو راح لي اسمه يا نسيت انا غاب يا اخو لازم نسي كيما هذاك ديكوفر نعرفو دوكا يديروا البورنو بالكاميرا شايف في اكتو شوف افهم بار اكزومبل المات سي ان بيرس سي با ان عرب اكسكوزي مي اوكي بار اكزومبل ماتيماتيك اللي هي شغل لا باس تاع كاع واش انا مريحين شغل هاد الطابله هاد الكاس الكاميرا شايف كاع واش راهو شغل كاع سي دي مات راك فاهم واسمه الخوارزمي سي صح الخوارزمي اللي دار لو بروميير ليفر تاع الجبر دوكا ما كاش بنادم يقرا ما يقراش الجبر يا اخو الجبرا راك شايف الجبرا سي ان سيانتيفيك عرب يا اخو اللي لا كريي سا كوز دو سا شوفوا شنو عايشين يا اخو يقول لك non les arabes ils ont rien dans la tête ils savent rien ils savent que voler non c'est nous qui on a créé tout ça شوف كلمه خوني بارس ماشي عرب بارس ماشي خوارزمي بيرجن تما كاع بالك اني لي زاراب كانوا ناجحين بوكو بليس في البوتري هاد الصوالح شوف الاسترونومي ثاني لا الاسترونومي هذاك اسمه علم الفلك ابن ابو الهيثم الحسن ابو الهيثم مي بصح على بالي باللي لي مات فيزيك لي سيونس اكزاكت هذوما سيتي لي بيرسون هما اللي كانوا يخدموا في هما اللي كانوا ناجحين فيها بزاف داكور بارابور لي زاراب في هذيك الحقبه هذيك كانوا بوكو بليس بوتري وهاد الصوالح صح مام ابن سينا سيت ان اصفهان بالك جو كونفون انتر عرب et musulman بالك زيتي دي musulmans بصح سيتي با دي زاراب عباس ابن فرناس سيتي ان امازيغي فوالا هذاك سيتي نور افريكان اللي سي يطير اوكي عباس ايث فرناس كي تروح لجوجل بس بنو فرناس ايث فرناس ايث معناتها ابن وي صح طارق ابن زياد سي طارق ايث زياد سي معناتها ابن سي لو نون بربر ديالو سي فري تما هادو كاع بيرس امين
جاب انفا ماشي هادوما هادوما اللي كنا نهضروا عليهم بوكو بلوس اللي قلت لك الدومين تكنيك هما كانوا هاربين فيهم بزاف. خاطش ما من البارح كنت نقرا في واحد الارتيكل على انفا شفت واحد اسمه رايان بارطاجا واحد زي اختنا بارطاجا واحد الارتيكل على كيفاش لار ميوزيلمون تكري شايف من واش كان تنسبيرا وعلاش حنا باريزون كي تروح تشوف لار ميوزيلمون جو دي بيان لار ميوزيلمون ماشي لار عرب علاش ما كانش لا فيغوراسيون فيه فوالا ما فيش لي فيغوراسيون ميم كي ديسينو العباد يديسينو يقطعوا لهم راسهم ثاني يديروا لهم انتري فوالا يديروا لهم انتري وجه ما عندوش ملامح في الوجه لا خاطرش كاين في الاسلام كاين تحريم التصوير سي فري تاع الاندلس جي ريماركي بلي تاع الاندلس يديروا لهم دي تري مام جو بو اجوتي لار ميوزيلمون جاز على بليزيور ايطاب راك شايف مع الاول سيتي شغل كانوا جو بونس كو قلتها في البودكاست اللي جاز لي زارتيست ميوزيلمون كانوا شغل ما يسينيوش مام با لور إليستراسيون راك شايف باسكو كانوا يخافوا يفيقوا لهم يقتلوهم راك شايف دوكو ils étaient intéressés beaucoup plus يوصلوا هذيك l'illustration بالكونتكست تاعها هذا ما كان وكما قال لك جدال كانوا في الفيغوراسيون ما يديطايوش بزاف ومن داك تكون كاينه اون ابستراكسيون شغل زعما يرسموا كومون دير يرسموا دي زيلوستراسيون تاع عباد سامبوليك شغل كاين عفسه يديروا لهم دي ريبون ذهبيين في يدهم شايف يديروا لهم باش زعما دير لا ديفيرونس بين لي زاراب لي بيرس شاف باغ اكزومبل شوف هما زيتي انسبيري بوكو بلوس بون كي يديروا إليستراسيون سيتي باش شغل يهضروا على كاشيفانمون وي كانوا مام في لي ليفر تاع لا ميديسين كانوا يليستريو ما يهضرلكش ما يوريلكش ما يقولكش هذا لا بيرسون كيفاش جاي وهاد لا بيرسون كيفاش جاي ودير لك تلقاهم ديجا ديسينيك لا ميم بيرسون تتعاود كاع شايف كانوا باك يديروا لا ديفيرونس تاعهم في لي ريبون شغل جي تي الاول شايف فوالا وجاي كيف وجازوا على وما عندهمش وجه ابري واش داروا مور ليلوستراسيون زيتي انتريسي بوكو بلوس في لا جيومتري يا خو لورنومونيور لورنيمونيور منامات والله منامات لا مينياتور والله هادوك كانوا يديروا في لا جيوغرافي علاش هاد العفسه هي اللي بوساتهم يكونوا بوكو بلوس انتريسي في اونفا كي تروح تشوف لار ميوزيلمون تلقى فيه زعما ديكاري علاش انت كي تروح ديكورتيكي لار تاع لي ميوزيلمون يا خو سي دي شيبس سامبل يا خو دويره داخلها تريونغل داخلها ويخرجوا لك هذوك لي ديسان شابين تاع لا ديكوراسيون تاع يديروهم في الجوامع جامع از ارت فوالا بيان سور سي دو لار سي دو لار ميوزيلمون مام تكريات كاليغرافي ثاني لا كاليغرافي هما بوكو بليس كارلوس غرافوس الكتابه الجميله كارلوس غرافوس سي فري تسمى انت لو بوت ديالك سي دو باش نعاودوا نولوا لو سوجي ديالك يور كارير تسمى انت راك حاب تعاود تخرج فروم ذا شادو نعاودوا نقولوا لكارل يونغ لا كولتور ديالنا اللي راهي دائما قدام عينينا بصح نشوفوها بصح بون نقولها اون انجلي وي سي ات but we don't observe it نشوفوها سي سا نراها لكن لا نبصرها جو ديغي شغل tu entends mais tu n'écoutes pas exactement برك في فيجن في your vision فوالا دونك انت وشنو هما عطينا ذا ستيبس اللي راك حاب ديرهم ولا اللي درتهم و واتس ذا لا ميثود ما ديمارش ارتستيك اكزاكتلي فوالا هذاك واش انا حاب نعرف بون لا ديمارش ارتستيك تاعي ماشي عفسه شغل بيزار ولا جو سكو جو في سي العفسه الاولى كما قلت جوبسيرف راك شايف ensuite je m'identifie parce que c'est important 3 fois يكون l'artiste يعرف la position تاعو اوكي parce que l'artiste في la société il représente كي شغل non seulement une voix mais يقدر ما يكون شغل la médecine pour la société ou là pour le peuple ou là pour l'humanité راك شايف دوكو كي انا جو ميدونتيفي نشوف انا لا فيزيون تاعي انفير هاد لو سيجي باغ اكزومبل جو برون على باليش انا
اعطيني نامبورت كال سوجي سوسيال كي نهضر لك على الخبزه باغ اكزومبل كونسيبت تاع الخبزه نشوفوا باللي حنايا اون الجيري ولا في لي بي كيما تاعنا عندنا ان كونسيبت تاع داك انا ما نجريش مول الدراهم انا قيس حياتي نخدم نجيب الخبزه راك فاهم شغل سي صا شغل عفسه تاع ايدونتيتي راك فاهم لا ماجوريتي تاع لي زالجيريان كيما قلنا من قبل كي تريح ديبوندون العفسه تاع لا سورفي قلت لي الانرجي تاع الكرش تو تبقى توجور فيها فاهم ما تقدرش الانرجي هذيك تاعك ما تقدرش تطلع الفوق وين تقدر دير بزاف عفايس على بها لا ماجوريتي وي على بها لا ماجوريتي تاع سي مالوغوزمون لا ماجوريتي تاع العباد شغل يقول لك غير الخبزه هذا ما كل تكفيني ما نحوش كثر راك فاهم باسكو رانا ديبوندون راك فاهم دوكو انا جو مي اون فالور هذا لو سوجي جو ميدونتيفي فيه هكا باسكو ما انا نحس روحي مع هذيك لا كاتيجوري باغ اكزومبل واني حاب نخرج منها تشوفوا سي فري فوالا يا خو تفهمهم باللي le fait que tu exposes le truc c'est bon ça suffit you make the unconscious conscious وصح انت quand tu ما باليش تشوف une œuvre une peinture هكا artistique ما تحوش انت شغل une description ولا un texte شغل tu l'observes وحدك و tu donnes ta propre perception this is why we need art شايف كارل يونغ يقول لا بيرسيبسيون هذيك تاعك هي اللي حتخلي هذوك لي زورمون اللي في الكور تاعك هذوك هما يرياجيو باش نتايا تحس بها سواء تعجبك سواء ما تعجبكش سواء تمد لك اون ايدي تعجبك سواء تمد لك اون ايدي ما تعجبكش ولو فات اللي نقولوا تعجبك باسكو بزاف عباد يقول لك جادور سي بو مي لو تروك اللي يعجب اكثر سي لو ميساج سي ليدي سي le parcours c'est la démarche راك عارف كان par exemple في لي ريزو سوسيو العباد كيشوفوا عفسه قلت لك سا راست استيتيك فاهم ما يشوفوش داريار اكزاكتلي شوفوش داريار لا فيزي لو ميساج اللي كتبعته اللي دوكو على بها يكونوا كاينين بزاف عباد اللي سانتيراس العفسه استيتيك عفسه يريح يشوف فيها ما يفهمش ما يديرش كونسيبت ما يديرش كونسيبت بيوتي وخلاص فيجوالز اتس ترو عباك واش يقول لك كارل يونغ على ارتستس عليكم انتم كارل يونغ شريكي اركيتايبس يونغ زاركيتيب يونيون انا نشوف نقرا اون باج من يونغ تجيني لا شير دو بول ونحبس باسكو اتس تو ماتش سو دنس بزاف شغل تضرب كي تضرب قلب الحبه هذيك تاع الدلاع هكذا شريكي اون باج حبه هندي شيت نقرا على عفسه من بعد شنو يا خو نقرا اون باج راح نحوس على نقرا على اون سيفيليزاسيون شغل ريفيرونس وحده تبعتني يا اخو ولا نقرا على ان ارتيست ديديكاس لكارل يونغ يا خو ديديكاس لكارل يونغ غروند انسبيراسيون قال لهم قالوا له do you believe in God قال لهم I don't believe in God قال لهم I know I know God exists يونغ شريكي he knows قال لهم the artist goes beyond himself l'artiste s'aventure au-delà de lui-même pushing to the limit this is very old راك تغني فيها vintage stuff ما بالش واش مفهوم دارها pushing to the limit تعرفها امين يعرفها he knows old shit انا نسيت yeah anyways le truc c'est que نتوم even some artists يديروا عفايس سورتو اللي يديروا لاغ اكسبريسيف واش يقول لك نو لاغ اكسبريسيف يا خو تو تصح كاين هذاك ما تهضر لي على كاين لاغ اكسبريسيف جو تخلط برك كاين هذاك I don't know n'importe quelle expression considère art n'importe toute sorte d'art est une expression d'accord ok l'art ماشي غير في لا بينتور ولا في الديسان في لا ميوزيك في التياتر poetry and all of that. Du coup, واش يقول لك بلي when you go into
من ذاك كاين some artists اللي يرسموا عفسه بصح they're like even them they don't understand. يقول لك باسكو يخرجوا يروحوا to the collective unconscious ويجيبوها. على بها في لا بسيكولوجي كاين لو تيست دو روخشارك تاع the ink blot يعيطوا لها the ink blot. باسكو كل واحد كيفاش il s'exprime. فهمهم ink blot تاع روخشارك تيست تاع بابيون شغل شغل يدير لك اون تاش دونك دو شين كم الورقه يطويها ومن بعد يلتو مونطر يقول لك كاسكو تو فوا ومن بعد على حساب انت واش عندك باغ اكزومبل تقولوني نشوف ان شا ولا ان بابيون زعما يفالي هذوك لي فورم على حساب عفسه فيك كابابل تحب اذا تشوف بابيون ما باليش تكرههم ما كابابيتي ان بو فراجيل بون انا اللي نجوجي هنا مي خاطيني الضوء عليك فاهم سي جوست ان اكزومبل اوف ذا كاف دوكو كي كاين ميم دي بسيكولوج يشوفوا دراري صغار كي ديسينيو باغ اكزومبل يمدوا اون فاي دي كولور طفل صغار يقولوا له ديسين ان تروك وتلقى لو فيس زعما يديسين سا فامي ولا يديسين اون ميزون ولا تلقى هذاك لو ديسان بزاف سامبوليك شغل تالمون سامبوليك تحس به باسكو كي تكون ان انفون لا سونسيبيليتي تاعك والاكسبريسيون تاعك تكون بزاف طالعه كي تكون ان تو ريسوا لي زارتيست سي جور دي زونفون ادولت كي يكونوا فري كي تكون لا سونسيبيليتي تاعهم طالعه والاكسبريسيون تاعهم طالعه they're like children. Voilà. Yeah. Du coup, la قلت لك c'est une expression. قلت لك طفل صغير شغل يديسيني عفسه تقدر تروح ديرها في غاليري. واش تقدر تقول باسكو ما قعدناش بزاف الوقت 3 مينوت هكذاك واش تقدر تقول to the young artists اللي راهم younglings راهم حابين يبداو دوكا ما على بالهمش منين يبداو سي دي الجيريان باسكو بزاف ما عندناش بزاف لي زانفورماسيون تلفتنا كيفاش يبداو واش يقدروا يديروا بون حكيت لك انا واش درت كيفاش حتى بديت بالعقل j'ai jamais été هذاك لو جور دو بيرسون اللي يقول دوك ندير عفسه ريبيتيتيف نكوبي عفسه من هذا ونديرها شغل كونساي ما تامنش بهذاك لو بروفيرب تاع فيك ات تيل يو ميك ات قلت لك مقبل بلوتو امن believe it till you achieve it شغل لازم تامن بروحك au point وين شغل ما كاش you don't need ما t'as pas besoin هذوك العفايس شغل تولي ديبوندون روحك برك كي tu crois en toi كاع وكلش راح تلحق الكاع وشاك بالعقل تبدا تلحق وماكش تفيق ما على بالكش كاع بلاك تلحق même your products يكونوا propres à toi ça sera authentique ça sera sincère et expressif كاع وكلش انا في الخدمه تاعي سكو جو cherche دائما c'est l'authenticité et la sincérité which is the goal to the alchemists the number one goal of the alchemists اللي ماشي لي شارلاتون باسكو ريسامون كنت نقرا على the charlatans of the alchemy اللي كانوا يحبوا شنو هذا ستان ليفر the لا بيير فيلوزوفال corpus hermeticum يهضروا على the stone of لا بيير فيلوزوفال yeah the philosopher's stone هذوك باسكو the philosopher's stone is like pathological psychologically باسكو علاش it does everything actually it's very pathological c'est un paradoxe شغل it's a paradox كيف يدير لو كانك حاب تدوش ترفدها تخرج لك الماء تدوش بها that's how ridiculous the idea of it بصح the real alchemists كانوا they wanted to create in reality actually authentic the philosopher's stone is authenticity actually هذا هو le but ديالهم d'après ce que j'ai fait les recherches elle est pure elle est authentique voilà purity بون دوكا ما قعدناش بزاف قلنا اعطينا your links نكتبهم من تحت صح حضرهم انستغرام سي mz topic سي triple l z.topic perfect
ميرسي بوكو محرز. سي صابر محرز اوت. It was cool perfect. دخلنا ديب. I love this شريك. هذه سي لا سول ريزون اللي درت فيها لي بودكاست كي ندخلوا ديب. ميرسي بوكو لي جون كي سمعتوا و تشيرز. ثانك يو. اللي ما تنساوش تضربوا طلع على www.emsresearch.com pour plus d'informations على لو سبونسور تاعنا اللي ما حكيناش كاع عليه. هو اللي مد لنا البلاصه اللي باش نفيلميو فيها. هو اللي مد لنا البلاصه و il était très très généreux. يعطيه الصحه. يعطيه الصحه مسيو منصف. واش ثاني ربي يحفظك. دونك سي ليبيزود تاع محرز هذا سي لو ديرني لهنا. لا بروشين فوا تلقاونا بالك في الاستوديو ديالنا. لا بروشين. ميرسي بوكو. ان شاء الله. السلام عليكم. تهلاو.